السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله موضوعنا عن التهاب المعدة. والتهاب المعدة ده في منه الحاد اللي هو بيحصل في خلال ساعات أو أيام، وفي منه المزمن اللي بيمتد شهور. أيضا التهاب المعدة ده ليه أسباب كتيرة. من ضمن هذه الأسباب الناس اللي هي بتكثر من المشروبات الكحولية، أو الناس اللي هي المدخنة بشراهة، أو الناس اللي بتاكل أكلات بتوابل وأكل حار بالشطة، أو الناس اللي هي بتاكل أكلات دسمة باستمرار. كذلك الناس اللي هي بتستخدم المسكنات بطريقة فيها إفراط. كل دول معرضين ان يحصل لهم التهاب في جدار المعدة. واحنا نقصد بالتهاب جدار المعدة اللي هو الجزء اللي هو السطحي، الغشاء المغطي لجدار المعدة. ده بيحصل فيه قرح، وبيحصل فيه في بعض الأحيان نزيف. طيب، بالنسبة لالتهابات المعدة زي ما قلت ليها أسباب متعددة. نذكر أيضا منها جرثومة المعدة. أيضا بالنسبة لهذه الأسباب ممكن الناس اللي بتفرط في شرب المياه الغازية. أيضا الناس اللي هي بتاخد زي ما قلت لكم مسكنات قوية زي البروفين والكتافلام، خصوصا الناس كبار السن اللي هم عندهم آلام في المفاصل أو في العظام. كل دول معرضين ان هم يحصل لهم التهاب في المعدة. ايضا بتحصل التهابات المعدة نتيجة التوتر الشديد، او نتيجة عمل عملية، او في بعض الاحيان الناس اللي هي عملت عمليات لفقدان الوزن نتيجة التغير في جدار المعدة. بيحصل ساعات قرح في المعدة ويحصل التهابات في المعدة. كل دي أسباب بتؤدي إلى التهاب المعدة. طب إيه هي الأعراض؟ المريض يشعر بغثيان، تجشؤ، قيء. المريض يحس بانتفاخ، عسر هضم، فقدان للشهية. المريض حاسس بحرقان في أعلى البطن في المنتصف. المريض حاسس ان هو مش طبيعي، يقول لك انا مش قادر اخد نفسي، في الم شديد يا دكتور في اعلى البطن. طيب، هل ممكن تحصل مضاعفات؟ نعم، ممكن تحصل مضاعفات. ممكن يحصل قرحة في المعدة، ويحصل ان الالم اللي في البطن يسمع في الظهر. وايضا ممكن يحصل انيميا نتيجة نقص فيتامين ب 12، وده عادة بيحصل في التهابات المعدة المزمنة. ولما نعمل تحليل أنيميا هيموجلوبين نلاقي المريض ده عنده أنيميا. وعادة هذه الأنيميا تخلي كرات الدم الحمراء كبيرة شوية. طيب، بالنسبة لهذا المريض معرض أيضا أنه هو يجيله أورام وسرطانات في المعدة. ايضا ممكن يحصل نزيف، وممكن نلاقي ان البراز لونه اسود، او لو عملنا براز دم خفي نلاقيه موجود. طيب، احنا عرفنا الاسباب، عرفنا الاعراض، وعرفنا المضاعفات. طب ازاي نشخص حالة المريض؟ اولا لازم ناخد التاريخ المرضي لهذا المريض. فطبعا اذا كان بيتعالج من المفاصل والآلام العظام، بنسأل هل بياخد مثلا بروفين، او بياخد مثلا كتافلام او اقراص مسكنة، لان ممكن تكون هي السبب. او ممكن نسأل اذا كان هو بياكل الأطعمة من المطاعم في الشارع ولا لا، لان ممكن يكون اصيب بجرثومة المعدة. او ممكن يكون في افراط في التدخين،
او بيشرب كحوليات، او بياكل اكلات حاره بفلفل اسود وشطه. كل دي بنعرفها من التاريخ المرضي لما بنبتدي نتكلم مع المريض عشان نعرف سبب التهاب المعدة ايه. في بعض الحالات بنلاقي مثلا المريض بيشرب بيبسي كتير او مياه غازية كتير، بيكون هو ده السبب. او في بعض الاحيان بنعرف ان هو عمل عملية كبيرة تكون هي دي سبب التهابات المعدة. بنضطر نعمل فحوصات على اساس نشوف ايه سبب آلام المعدة والتهابات المعدة. من ضمن هذه الفحوصات صورة دم، عشان زي ما قلت قبل كده ممكن يكون عنده نقص فيتامين ب 12 فنلاقي فيه انيميا. وممكن نعمل فحص وظائف كبد او وظائف كلى. وبنعمل ايضا فحص للبنكرياس على اساس ممكن تكون انزيمات البنكرياس عالية. وممكن ايضا نعمل اشعة تلفزيونية عشان نشوف التهاب المرارة. كل هذه الفحوصات بتساعدني في تشخيص آلام المعدة سببها ايه، وهل فعلا في التهاب في المعدة ولا لا، وهل ممكن يكون السبب مش التهاب المعدة، ممكن يكون في اسباب اخرى غير التهاب المعدة تكون هي اللي عاملة ألم المعدة. طيب بالنسبة لجرثومة المعدة، في بعض الأحيان بنعمل تحليل براز عشان نكتشف إذا كان هذا المريض عنده جرثومة المعدة ولا لأ. في بعض الأحيان عن طريق النفس. أيضا في بعض الأحيان بنلجأ لعمل منظار للمعدة لمعرفة سبب الالتهاب. طبعا بالنسبة للعلاج لازم أولا نتجنب أسباب التهاب المعدة، نتجنب التدخين، نتجنب الكحوليات، نتجنب الأطعمة الحارة والشطة والفلفل الأسود والكشري أبو دقة والحواوشي اللي فيه توابل كتير. كل الحاجات دي كلها نتجنبها. كذلك نتجنب الأكل من المطاعم الغير مضمونة. كذلك نهتم بالنظافة الشخصية، لازم نغسل ايدينا كويس على اساس ان احنا ما نصابش بجرثومة المعدة، لان ممكن جرثومة المعدة تنتقل عن طريق الايدي الملوثة او عن طريق ادوات الطعام الملوث. ايضا مهم جدا جدا بالنسبة للوقاية ان احنا نبتعد عن المسكنات القوية او عن المياه الغازية اللي هي اللي فيها افراط. كل الحاجات دي كلها هتقلل من التهابات المعدة. طيب بالنسبة للعلاج، العلاج على حسب ايه سبب التهاب المعدة. يعني لو جرثومة المعدة هي السبب هناخد العلاج الثلاثي اللي هو اللي مكون من الأوميبرازول والكلاريثرومايسين والتينيدازول. الثلاث مركبات دول مهمين جدا في علاج جرثومة المعدة. ايضا ناخد بالنا ان في اطعمة مفيدة لجرثومة المعدة زي الزبادي، زي البروكلي، زي القرنبيط، زي الشاي الاخضر. ايضا الجنزبيل، نبات الجنزبيل اللي انا اقصده اللي هو الطازج، بيساعد في علاج جرثومة المعدة بطريقة طبيعية. ايضا العسل، الزعتر. وفي وصفة طبيعية متجربة عبارة عن حشو الرمان، بناخده نجففه، ناخد 200 جرام منه على 50 جرام عرق سوس على راوند، وناخد منه معلقة يوميا صباحا ومساء. ده هيفيد جدا جدا في علاج المعدة. مهم جدا جدا ايضا ان احنا ندي ادوية تساعد في تخفيف آلام المعدة. طبعا على رأسها الأوميبرازول والأدوية اللي هي بتاعت الحموضة. وإذا كان في ارتجاع للمريء في بردك أدوية زي الموزابرايد بيحسن من ارتجاعات المريء. طبعا
كل هذه الأسباب ممكن نتجنبها لو احنا عرفنا ايه أسباب التهاب المعدة. ولازم نهتم بعلاج جرثومة المعدة، لأن زي ما قلت لكم ممكن تسبب قرح ونزيف، أو في بعض الأحيان تؤدي إلى أورام وسرطان. أرجو نكون استفدنا من الفيديو. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.